الدراري، تحياتي للدراري والله يا تحياتي ليهم صراحة، الله يبردوا لينا غدايدنا. بالخصوص هاد ال audio، هاد الفيديو دابا اللي غتشوفو صراحة خاصكم تدخلوا ليه، خاصكم تدخلوا لحقاش غادي نقطعو اجباري، خاصني نقطعو ضروري، خاصكم تدخلوا ليه. واعر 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 بزاف اصاحبي. تقاس ليا في بلادي، في بلادك تسمع بوك. خوت هاد النقطة هادي هي اللي كطلع ليهم هنا وكتنزل، هي هاد النقطة هادي. الملك حاكم بلاد، نتوما حاكمكم العسكر. رؤوف ضرب الحبس، صيفطنا ب string معكر. عارفينك charismatique من فوق غاب الطريط. ما تكونوا شي عياشه، كتجي مواتي نقولوا مالك ونقولوا راه عاش، وكتجي مواتي نقولوا تصبون ونقولوا راه حاشا. وهاد الكراهية نظام العسكر اللي جابها، اي خلل في بلادكم كتقولوا المغرب سبابا. ملك عادي نبوسلو يدو، راه كنحسبو كيما بابا. حنا كندشنو تيرانات والتبون دشن محلابه. تصنتو الملكي تا هو فمو الله يعطيه الصحة. كاملة تصرف هنا في المغرب تعطيك 2000 درهم صافي، هو القصيور فيه تينهار روحك rappeur حتى القصيور فيهم، ها ولسانك طويل تا طوال تا طوال حتى بعدا باش شوية ال confiance، شوية مع احتراماتنا. ديالاش احتراماتنا ودي الملكي؟ ديالاش هذا تحترمو؟ هاد الكلب هذا تحترمو؟ علاش غتحترمو؟ علاش؟ على كلامو الزين؟ على اش؟ كلب هذا الناس يحترمو، هذا حاجة هذا الناس يحترموه. ولا تا شوية تا مدكوك ديال البرازيل ينعر روحك rappeur، لكن هذا هو الراب، ينعر شرك ماكينا وشني شتا في story بدا يقول لهم حنا ما نحلبوش، حنايا ما نعيقوش على ولاد فاميليا، حنايا رباونا مواتنا، رباونا حبابنا. ولد القرا جماجيم جدودكم. تصنتو الخوت لحقاش كلشي كيتفادى هاد التخسار ديال الهضرة. تصنتو تصنتو. خاشيه فيكم في اخر beef بالاماره بقيتي مقصح. واش سمعتي يا ماما كوين ولا ما سمعتيش؟ واش سمعتي الرقي في ال clash ولا ما سمعتيش؟ هادشي علاش المخزن وحل لكم هنا والملك وحل لكم هنا، والتربية ديال الملوك ما كتحملوش تسمعوها. ما كاين لا سب المقدسات، ما سب لك والديك، ما سب الشعب كامل، سبك غير انت، قصدك انت يا التربية ديال العسكر يا الهماج. جاتك النفس على البوال، جالس عندك في الكليب كيتغيب تما ويتمسكن. ها عاود لك واقيلا شنو وقع له في الحبس، عاود لك وبقى فيك الحال، راك تما وانت بقيتي كتسب في كلشي. ديبا خاي ديالي، ايه فين توصلوا لل niveau، فين توصلوا لل niveau؟ نتوما في الحضيض، جميو الرب ديالكم في الحضيض، وفتحتي على راسك وعلى الروابا ديال الجزائر وعلى الجزائر كاملة بيبان جهنم. دابا ال beef غادي يبدا عاود، ووجد ظهرك ولبست السوتيامات عاود يا القزم السابع. في ال diss track ديال الديب دخلت للكومونتيرات وكنلقى تماك الجزائريين بوحدهم اللي كيكومونتيو يوبي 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 يوبي، تسنى يوبي تسنى يوبي، كيفتخروا بالخاوي يا صاحبي. اجي واش داك يوبي هو اللي كيدير داك الاشهار ديال شيبس مؤخرا كيطلع ليه تيقول لهم فاش تكون في الطواليت حتى الاخرى كناكل شيبس حارة باش تسرح ليا القولون، وفاش تيكونوا كيمارسوا عليا كناكل شيبس ديال الفرماج. يا ودي يا روابا يا ودي، سير سير حيد حيد، طيحنا معاكم ال niveau وحق الرب. تلاح.